بتعرف انه انا محظوظ؟ والله؟ ايه منيح. ما بدك تسألني ليش؟ ليش؟ ها ها، لانكم طلعتوا لنا بالمجموعة، واليوم رح اثبت لك اني انا محظوظ. ايه؟ اليوم منشوف. هلا ليك، انا ما بس رح فوز عليك، انا رح علمك كيف بتلعب كرة القدم. ولك ولا اقول لك بلشت المباراة، تفرج، جهز حالك، وحياتك وحياتك ما رح ارحمك ابدا. يلا شباب يلا، اليوم لازم نعلمهم مين الهلال ونفرجيهم مين فريق الهلال. شوي، لا لا لا، اول 9 دقايق شبكون، وهي 1-0. قلت لك اليوم رح علمك كيف بتلعب كرة القدم. يلا يلا عاد، يلا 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 يلا، هس، لا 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 لا، اخلط اخلط لك، هس، لا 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 شباب، لك شبكن عم تخلوا الهلال يسجل علينا. ليش الهلال ما عاجبك؟ لا ما عاجبني. ماشي، ها يلا شباب، يلا يلا يلا، بدنا هدف ثاني، يلا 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 يلا، لك هس، اخلط هس اخلط، احا لك شو صار؟ والله لكسر راسك وخليك تقول دائما الهلال عمك. يلا هالاند هالاند هالاند، yes yes. ليش؟ ليش يا شباب ليش؟ والله مانشستر سيتي كتير easy. خلاص ها يلا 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 يلا، لا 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 يا اخي، ليش؟ ليش عم تسووا هيك ليش؟ يلا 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 يلا، فودن فودن فودن، هس. على فكرة يعني لو تعادلنا او خسرنا الهلال رح يطلع من الله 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 الله، ولك هس، شو عم بيصير؟ لك شو عم بيصير؟ عم بيصير انه الهلال عمك وهس واخلط. يلا يا شباب يلا، اسا اسا فينا نرجع، يلا ارجع ارجع، رجع الكرسي لورا وارجع هيك، ويلا يا حكم صفر يا حكم صفر يا حكم، وانقذ مانشستر سيتي. الله الله، اصلا هاي البطولة ما لها بطولة رسمية، قصدي يعني ما لها بطولة، ما لها بطولة مهمة، يعني عادي لو فزتوا علينا عادي. okay sir okay، شو مفكرني هندي ولا مفكرني شاروخان؟ قال ما لها بطولة رسمية، ولك يلا برات البطولة. بقول لك بس.